تخيل إنك في يوم عادي جدا بتلعب رياضتك المفضلة والدنيا ماشية تمام، وفجأة وفي لحظة واحدة بس كل شيء يتغير. ضربة واحدة كانت كفيلة إنها تكسر مش بس وجهه، لكن كمان تحطم كل أحلامه. في آخر يوم من سنته الدراسية في الثانوية، كان جيمس كلير واقف في ملعب البيسبول بيتابع زميله اللي بيطوح بالمضرب بكل قوة، لكن المضرب يفلت من إيده ويطير مباشرة ناحية وجه جيمس. الضربة كانت مروعة، اصطدمت بين عينيه وسحقت أنفه وسببت ارتطام في أنسجة دماغه. الطلبة اتجمدوا والمدرسين جريوا عليه. زميله خلع قميصه عشان يسد بيه الدم اللي نازل من وجهه، والمدرس شاله من تحت كتفه ووداه بسرعة لمكتب الممرضة. والممرضة سألته: احنا في سنة كام؟ قال لها 1998، لكن الحقيقة كانت 2002. سألته عن اسم والدته، اتلعثم وفقد الوعي قبل ما توصل الإسعاف. نقلوه للمستشفى، لكن حالته ساءت أكتر. الأجهزة الحيوية بدأت تتوقف، فقرروا ينقلوه بمروحية لمستشفى أكبر. وأمه ماسكة إيده مش قادرة تتخيل إن ابنها ممكن يرحل النهاردة. لكن بعدها بساعات طويلة من الصراع بدأت أجهزة التنفس تشتغل تاني، وبعدها بساعات جيمس فتح عينه. لكن لما فاق عرف إن حياته القديمة انتهت. مبقاش قادر يتنفس لوحده ولا يشم ولا يشوف بوضوح. الرياضي اللي كان كل حلمه يلعب في الدوري المحترف بقى بالكاد يقدر يتحرك. مرت شهور من العلاج وإعادة التأهيل، وكل اللي كان بيحلم بيه وقتها إنه يرجع للملعب تاني. لكن حتى لما رجع كانت الصدمة التانية في انتظاره. المدرب استبعده من الفريق الأساسي وأرسله لفريق طلاب السنة التانية. تخيل الإحساس ده، سنين من التدريب والالتزام والمجهود، وفي الآخر يتقالك أنت مش مؤهل تلعب. بس الغريب إن الإهانة دي كانت نقطة التحول، لأن جيمس قرر من اللحظة دي إنه مش هيعتمد على الحماس لكن على النظام، مش على الإرادة لكن على العادات. بدأ من أبسط الأشياء: ينام بدري، يصحى في نفس الوقت كل يوم، ينظف غرفته، ينظم وقته ويذاكر بانتظام، ويروح الجيم حتى لو جسمه تعبان. وفي الوقت اللي زملائه بيسهروا ويضيعوا وقتهم، هو كان بيبني نفسه ببطء. كل عادة صغيرة كانت حجر جديد في أساس حياته الجديدة. ومع مرور الشهور بدأ يلاحظ التغيير ده، بدأ ينضج أكتر ويبقى أقوى وتركيزه أعلى ونتائجه الدراسية ممتازة. وفي نهاية أول سنة ليه في الجامعة حصل على تقدير امتياز. ومن هنا بدأ يؤمن بفكرة بسيطة جدا لكنها غيرت حياته بالكامل: التحسين البسيط لو اتكرر كل يوم بيخلق نتائج عظيمة مع الوقت. في السنة التانية زاد وزنه من 170 ل 200 رطل من العضلات، رجع يلعب وأصبح من الرماة الأساسيين في فريق الجامعة. وبعدها تم اختياره كأفضل رياضي في جامعة دينس، ومن ضمن 33 لاعب على مستوى أمريكا. تفتكر ده حصل لأنه عنده موهبة خارقة؟ أبداً. جيمس نفسه قال: مفيش حاجة أسطورية في قصتي، أنا بس قررت أعيش بطريقة أفضل، كل يوم خطوة صغيرة. ومن التجربة دي بدأ يكتب وبدأ يربط بين اللي مر بيه وبين علم السلوك والعادات. فاكتشف إن كل التغيير الحقيقي بيبدأ من عادة صغيرة جداً، عادة ممكن ما تاخدش منك أكتر من دقيقتين لكنها بتغير اتجاه حياتك كله. في كتابه عادات ذرية بيقول إن العادات دي هي سلوك متكرر بيحصل تلقائيا كرد فعل لموقف معين، بمعنى إنك مش بتحتاج تفكر، بتتصرف كده لأن دماغك اتبرمجت على كده. والسر الحقيقي مش إنك تغير حياتك بين يوم وليلة، لكن إنك تغير نظامك، لأن الأنظمة بتصنع السلوك والسلوك بيصنع النتائج. جيمس بيقول: كلنا بنواجه تحديات، لكن على المدى الطويل جودة حياتك بتتحدد بجودة عاداتك. الناس اللي بيلتزموا بنفس العادات بيوصلوا لنفس النتائج، لكن اللي بيغيروا عاداتهم بيغيروا مستقبلهم. الكتاب ده مش مجرد أفكار تحفيزية، ده مزيج من علم الأعصاب وعلم النفس والفلسفة، وبيقدم نموذج عملي من 4 مراحل لأي عادة في حياتك: الإشارة والتوق والاستجابة والمكافأة. ومنهم اشتق 4 قوانين لتغيير السلوك، وده اللي هنبدأ نفهمه سوا في الحلقات اللي جاية، زي إزاي تبني عادة صح،
وإزاي تثبت عليها لحد ما تبقى جزء منك، وإزاي تبرمج نفسك من جديد وتخلي التغيير سهل وتلقائي وممتع. لكن قبل كل ده، خد الدرس الأول من قصة جيمس. مش لازم يحصل حدث ضخم عشان تبدأ تتغير، وأبسط تصرف تكرره كل يوم ممكن يكون بداية نسختك الجديدة. ابدأ بعادة بسيطة: نومك، أكلك، تركيزك، أو حتى طريقة تفكيرك، لأن الذرات الصغيرة دي هي اللي بتصنع القنابل الكبرى في حياتك. وفي النهاية، من ضربة وجعته وكادت تنهي مستقبله، اتولد جيمس كلير من جديد. مش لأن الظروف ساعدته، لكن لأنه فهم الحقيقة البسيطة: النجاح مش لحظة، النجاح عادة. في الحلقة اللي جاية هنكتشف مع بعض إزاي بتتكون العادات جوه دماغك، وإزاي تقدر تبرمج نفسك من أول وجديد عشان تبدأ طريقك نحو التغيير الحقيقي. وبكده تكون خلصت حلقتنا النهاردة. لو حسيت انك استفدت شارك الحلقة مع اللي حواليك، ولو عندك اي فكرة او موقف مفيد ابعتهولنا عشان تفيد وتستفيد. ما هو انت مش هتستفيد وحدك. استنونا في الحلقات اللي جاية عشان كل فكرة او معلومة بنحكيها ممكن تكون نقطة تحول في حياتك. وعشان كده اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، ويلا نكمل الرحلة سوا عشان نفيد ونستفيد. ما هو انا برضو مش هستفيد وحدي. سلام.